Pardon حبيبتي، میفرمایید. أنا بردان. ويصير عند أبوي فلوس واشتري بطانيات وملابس. ماما ماما بردانة. السلام عليكم. عليكم السلام، هلا بالحجي. وليدي بلا زحمة عليك، ذيك البطانيه المعلقة ايش قد سعرها؟ حجي ذيك المعلقة سعرها 15. 15. بس انا رايد لي 6 بطانيات بس يكونن ب50,000. حجي 6 بطانيات ب50. زين حجي، عندنا بطانيه سعرها ب10، بس اللي ياخذ 5 بطانيات نعطيه واحدة هديه. اي شيء، المهم يحمي اطفالي من البرد. تدلل حجي، نعم الله عليك. تفضل حجي. حجي هاي وحدة وهاي 2 3 حجي، وهاي الرابعة والخامسة وهاي السادسة حجي. الله يرزقك وليدي، الله يرزقك. الله والديك، الله يستر عليك. رحم الله والديك. بالسلامة حجي. رحم الله والديك. يا الله. اقول لك نزار. عيوني حمزة، انت هاي البطانية مو نفس ذاك اليوم حسبت لي اياها ب15؟ لا وفوقاها عود حاسب لي اياها بسعر الجملة. هي هاي البطانيه نفسها ودينار واحد ما ماخذ ربح. عشان ادري عشان حسبتها ب10، لا وفوقاها اعطيتها وحده هديه. هاي البطانيه اللي تحكي عنها اشتريت بها مرضات الله. حمزة ترى هي هاي التجارة الرابحة.